عليكم الرياض، تحياتي لكم. معكم عبد باش فيديو جديد على الرياض، فلوق جديد. المهم اليوم كما كتشوفوا هنا البحر قاسح بزاف. المهم جينا مكان اخر، المهم داير ايمن بلاج اكادير كما كتشوفوا اكادير فلا. المهم كالعاده مونتاج، دائما المونتاج اللي غنستعملو هو نفس المونتاج اللي كنستعمل ديما. المهم كيكون عندنا صبيع ديال السيبيه، الترقيعه ديال 45، والمونتاج دائما غنديرو ب 80 هنا كما كتشوفوا. وهنا واحد الميليو كوليسون كما كتشوفوا الرياس، وكرابان 140 غرام هانتوما سوكا بوا. المهم كما كتشوفوا معنا البحر قاسح بزاف. المهم هذا مكان الرياض، باقي الدخول لما مازال ما كاين، باش عجينا واحد شويه مزيان. هذا مكان الرياض، تحياتي لكم. بسم الله.
المكان الاولى بلاغ صغير بليغ شو الرياض هادو من الجنب. يلا تحياتي. الرياض كما شفتوا الطعيمه ديال كابويلا ها هي. هذا الزنكاط 45 مليح زوينه اللهم يسر. هذا كان الرياض هانتوما. يلا تحياتي. هذا بعيد
صافي قدام مكتوب ديما ما يخليكش تصيد. يلا المهم الرياض كالعادة كيما كتشوفو البحر عمر. المهم الحصيلة جوج أبلاغات بالسريدين مريح كيما كنقول لكم السريدين مريح وغادي نخليكم ديما سطيلة. دابا هذا عندي تقريبا شي شهر هادي وعندي السريد. المهم غادي تشوف كيدير يعني راه داير بحال لابور ديال السريد مخلطة مع كابايا كيما كتشوفو. وهاد الماء ديالو خاص يبقى ديما كاين في الماء ديالو يعني هاد الماء ديالو هو اللي مهم. المهم هذا غادي نديوه معنا الرياض ونضبطوه باش نصيبوه ان شاء الله الصيادة الجاية. هذا مكان الرياض المهم ان شاء الله الوقت الجاي باش السردين كنستعملوه الا كان البحر شاد ولا قاسي هو اللي غادي يعطينا فيه النتيجة. الا السردين يكون جديد كنعدلوه في البحر الا كان طايح شوية. المهم غادي نلقطو هاد المعلومة ونوصلها لكم الرياض. هذا مكان الرياض يلاه تحياتي لكم.